البنات، ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم جيتكم فيديو جديد وبوصفه جديده اللي ان شاء الله راح تنال اعجابكم. وصفتنا اليوم هي بيتزا، راح تكون خفيفه قطنيه. واش اللي نحتاجو في الوصفه هذه؟ نحتاجو كاس الا ربع حليب يكون دافي، نحتاجو نصف كاس زيت، الكيله اللي تبداو تكيلوا بها كملوا بها، نصف كاس زيت، مغرف الكبيره نصف مغرف خميره تاع الخبز، مغرف كبيره سكر، بالمغرف هذه نكيلو الملح، مغرفه ممسوحه ملح، وبيضه، ونحتاجو الفارينه. الان ننتقل الى مرحله التحضير. نجيبو الريسيبيون تاعنا اللي راح نخدمو فيه. اول حاجه نحطوها هي الحليب. نحكمو الحليب تاعنا اللي يكون دافي، نحطو الحليب، نحطو السكر، المغرف تاع السكر، نحطو البيضه، نحطو ثاني الخميره، نصف مغرف كبيره خميره، نصف. نحطو الملح، ونخلطو بالفوي. نخلطو بالفوي، تتخلط برك جميع المقادير، تذوب لنا الخميره السكر يتخلطوش مع بعضه. ونحطو لها البنات زوج مغارف فارينه، زوج مغارف هكا يكونوا بومبي فارينه، زوج مغارف فقط فارينه. نخلطوها هكذا، نخلطوها مليح قسم تتمزج المكونات فقط. بعد ما خلطناها البنات هكا شويه برك، ذوبنا الفارينه هذيك. واش نديرو؟ نغطيو عليها ونخليوها تخمر. بعد ما تخمر لي نولي ليكم. والان بعد ما خمرت لي الخليط الاول، واش راح نديرو عليه؟ دوك نديرو عليه الزيت، نخلطوه، دوك راح نستعملو يدينا. نبداو نزيدو بالفارينه حتى يتلم لنا الخليط وتشكلنا عجينه. نروحو بشويه. هاد العجينه دير لكم حق زوج خبزات فقط. ندخل يدي، نبقى نزيد لها الفارينه بشويه حتى تتلم لي وتولي لي عجينه. راح تجيكم عجينه طريه. دوك البنات نكمل نلمها. كي تلم لي العجينه نعاود نولي لكم. بعد ما تلمت لي العجينه دوك راح نحطها فوق البلون دو طرافاي. نحطها فوق البلون دو طرافاي، نعجنوها شويه حوالي 2 دقائق الى 3 حتى تولي ملسه. بعد ما تلمت لي العجينه دوك نرجعها في الريسيبيون اللي خلطنا فيه باش ما تلصقليش، ونحط العجينه تاعنا ونخليها حتى يضاعف الحجم تاعها. بعد ما حطينا العجينه تاعنا تاع البيتزا تخمر، دروك نجيو نوجدوا لا غارنيتور تاع البيتزا ونرحيو الطماطم. اول حاجه نبداو بها نبداو بلا غارنيتور، ومن بعد نرحيو الطماطم بالميكس. اليوم راح نديرها بيتزا سامبل. ندير فيها الطماطم، ندير لها طون، زيت، زيتون، الكحل، الزعتره. البنات هذه هي الزعتره. الزعتره تجي ورقه تاعها رقيقه، تجي صغيره. البنات اللي ما تعرفش الزعتره هذه هي فخوماج رابي وفرماج مربع. هذا ما دوك نبداو نوجدوا لا غارنيتور مع بعضنا.
نصيحه فقط، انا استعملت الطون تاع الزيت، درت فصلت الزيت وحدها والطون وحدها، باش من بعد الزيت هذيك اللي بقات لي كي نجبد البيتزا تاع الطون ندهنها من فوق بالزيت تاع الطون بالذات، ندهنهاش بالزيت العاديه. والبيتزا الاخرى اللي راح نديرها فروماج ندهنها بالزيت سونغو. درك البنات نروحو نرحيو الطماطم تاع البيتزا، ودوك نملحو نديرو الملح، نزيدو نديرو الفلفل الكحل، قليل من الفلفل الكحل، ونرحيوها. بعد ما خمرت لي العجينه نقسمها على زوج، نكورها هكذا، نخلي وحده هنا فوق البلون دو طرافاي باش نبدا نخدم بها، ووحده نرجعها في الريسيبيون نخليها تعاود تخمر الوقت اللي نكملو الاولى كيما هكا، واحد 5 دقائق ولا 6 دقائق 7 دقائق، زيد تخمر شويه باش نقدروا نطرحوها. انا حكموا البلاطو تاعنا ندهنوه بالزيت، ندهنوه كامل ونخليه. بعد ما ربوزات شويه العجينه دوك نجيو البنات نطرحوها. بعد ما طرحنا العجينه تاعنا على شكل دائري، درك نروحوا في المرحله هذه ما راحش نحطوا طماطم طول فوق العجينه، هكا كون نحطوها طرح العجينه يابسه. واش راح نديرو درك في المرحله هذه؟ نهزوا العجينه كيما راهي، بعد ما دهنا البلاطو بالزيت وطرحنا العجينه وحطيناها في البلاطو، نهزوا البلاطو كيما راه نروحوا نحطوه فوق الكويزينيه سخانه دوك اللي من تحت تاع الفور، دوك تطلع عندها تخليها زيد تخمر شويه. حنايا الهدف تاعنا من المرحله هذه نخليو العجينه تخمر لنا شويه، بعد ما تخمر نروحوا نقرنيوها. وقبل ما ننسى البنات لازمكم ديروا الطريقه هذه هكا باش تخليو الطراف هكذا ديروهم ساير ما نديباسيوش الخط هذا في الطماطم. من بعد كي نجي راح نقرنيها نعاود نولي لكم. بعد ما خمرت لي شويه لاباط دوك نجي لا غارنيتور، نحط البلا قدامي نوجد لا غارنيتور تاعي كامله ونبدا. اول حاجه عندنا الطون والفرماج رابي ما نستعملوهمش الان، دوك نحيهم من الحساب. واش اللي يبقى لنا الطماطم، الزيتون، الحار، الفرماج والزيتون. اول حاجه اللي نبداو بها نحطوا الطماطم، خلطوها ساعه البنات خاطر درك عندنا بزاف من الحينها، الماء يهبط من تحت والطماطم تطلع من فوق. نحكموا الطماطم تاعنا نابليكيوها فوق السطح تاع البيتزا. والبنات اللي متخوفين يقول لك الطماطم نحطوها ما طايباش وما طيبناش، البنات تجيك مروعه كيما تاع برا، في البيتزاريا برا ما يطيبوش الطماطم وتجي روعه الناس كل تموت عليها. عطيتكم الوسائل تاع زوج خبزات جربوهم ورجعوا لي الخبر. هكا درك ابليكينا الطماطم من فوق البيتزا. دوك ثاني حاجه اللي راح نديرو لها هي الزعتر، نحكموا الزعتر تاعنا ندردروها فوق سطح البيتزا كامل. تدخل البنات نزيدو نحطو الزيتون، حطوا زيتون. انا صراحه نحيلو النوايو تاعو هكا باش يكونوا اطفال ولا ياكلوا ما تخافوش عليهم خلاص. دوك نزيدو الحار، فرomاج. هذه البيتزا تاعنا درك ندخلوها الطيب. ما حطينا البيتزا تاعنا في الفور طيب البنات ما تغفلوش عليها، ماشي تدخلوها للفور وتنساوها، راح البيتزا راح تتنفخ، راح دير نبابل تتنفخ. وكون تخليوها هكاك ما تثقبوهاش بالموس راح يتكون تحتها الماء، والجهه هذيك اللي دايره تحتها الماء طيب بيضه ويجي الشكل تاعها ما يجيش مليح. اما البنات مع تحطوها في الفور وتضربها شويه السخانه هذيك، حلوا عليها الباب، الجهه اللي تلقاوها تنفخت بيكيوها بالموس هكذا، بيكيوها بالموس كامله. ومن بعد ديك الساعه قفلوا عليها وخليوها طيب تحمر لكم من تحت، ومن بعد شعلوها من فوق تشيح لكم الطماطم هذيك. ومن بعد كي تخرجوها دهنوها بالزيت وديروا لها فرماج رابي وكلوا بصحتكم. بنات كيما هكا بدات دير نبابل دوك نخبطها بالموس هكذا من البلاصه اللي نشوفها تنفخت، نخبطها بالموس هكذا ونقفل عليها الباب ونخليها تكمل طيب في راحتها. نعملوا البيتزا الثانيه بنفس الطريقه. هذه هي البيتزا تاعنا بعد ما طابت، درك نقسموها نحطوها في طبق تقديم ونلتقي لاحقا.
بعد ما جبدنا البيتزا الثانيه من الفرن ندهنوها بالزيت تاع الطون ونديروا لها الطون من فوق. هذه البيتزا تاعنا تاع نهار اليوم ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. درنا زوج خبزات، واحده فرماج وواحده طون. ندوك نوري لكم وحده تشوفوها. شوفوا كيفاه جات حمراء كامله من تحت نفس اللون. هذه تاني تاع الطون كيف شوفوا كيفاه جات حمراء. اذا عجبكم الفيديو تاع اليوم شاركوني بلايك واشتراك وفعلوا جرس التنبيه باش يوصلكم كل جديد، ونلتقي في فيديو اخر ان شاء الله. سلام. بالنسبه للتتبيله تاعنا دوك نروحوا للمرحله هذه. هي البنات البطاطا تاعنا بعد ما قطعتها وحطيتها كطبقه ثانيه. درك نروحوا للمرحله الاخيره وهي التتبيله. واش اللي نديرو نغسلوه مليح. واش نديرو له فتحات هكا في الظهر تاعهم هكا باش هاد الفتح. هذا هو الطبق تاعنا تاع نهار اليوم ان شاء الله يكون نال اعجابكم. دوك نحطوا شويه في صحن التقديم هكذا. نحطوا شويه